مين قال إن يسوع قام من الموت؟ مين قال إن دي الحقيقة؟ انتوا مين وجايين تعملوا ايه هنا؟ احنا من أتباع يسوع وجايين نطيب جسده بالحنوط حسب شريعتنا. أرجوك احنا مش هنطول. رحنا القبر ولقينا الجسد وحطينا الأطياب والحنوط. طب وبعدين هنعمل ايه؟ ولا حاجة يا سمعان، هنستخبى هنا يومين كده وبعدها كل واحد يرجع لحياته القديمة. اللي كان صياد يرجع تاني للبحر، واللي كان عشار يرجع يلم ضرايب تاني من الناس. ضرايب؟ أي حد كان بيعمل أي حاجة يرجع لها خلاص. احنا قصتنا انتهت هنا. 3 سنين كانوا حلوين بس خلصوا خلاص. بس طبعا مش ده اللي حصل خالص. لماذا تطلبن الحي بين الأموات؟ ليس هو ها هنا، لكنه قوم. يسوع حي، يسوع حي، يسوع حي، يسوع حي. القيامة مش مجرد جزء من الإيمان المسيحي، دي الأساس اللي كل حاجة مبنية عليه. أنا هو، ما تخافوش. وزي ما قيامة يسوع غيرت التلاميذ من ناس خايفة لناس مليانة قوة وفرح، وخلتهم يخرجوا ويكرزوا بالخبر السار لكل العالم، النهاردة الدور علينا نكمل الرسالة ونخرج ونكرز بيسوع وبخبر قيامته لكل العالم، علشان نعرف الناس إن إلهنا اتجسد ومات علشاننا،
وفي اليوم الثالث غلب الموت وقام من الأموات.